السلام عليكم أعضاء ومتابعي صفحة حرفي الكهرباء، كما عودناكم في مراجعة أخرى مع موضوع جديد. اليوم علبة ممتازة جدا ومن الأشياء الضرورية واللازمة للكهربائي اللي هي الواغو البوكس ميني. تجي كيما هاك في الشكل تاعها. عليه هذه العلبة الواغو الميكس، هذه بالضرورة لازم تكون عند كل كهربائي. العلبة هذه لأنها مخصصة للانترفونسيون ولا للديباناج، هذه لازم تكون معك في الحقيبة تاعك ولا في الساكودو تاعك. بعيدا عن الواغو لأننا نستعملوه في لي شونتي بزاف. الطريقة تاعي موضحة، أنه لكل منزل ولا شونتي راح نخدم فيه جديد نجيب له كمية الواغو الخاصة به. أما العلبة هذه راهي دائما خاصة بالديباناج، يعني لازم ديما تكون معايا. علاه ندو الواغو هذا ولا علاه نستعملوه؟ الواغو الالكتريسيان والكهربائي ماكش خاسر، راك رابح 100%. الوقت اللي راح تخدم فيه 10 دقائق راكوردمون في بواط بالواغو راح تخدمها في 3 دقائق او اقل، يعني هذه تربح وقتك وتربح راحة بالك وحاجة امنة. ونهار اخر صاحب المنزل يعني استثمار على المدى الطويل، يعني نهار اخر يحب يعاود حاجه ولا يلقى كلش مليح. انا هذه البواط ديما في الحقيبه معايا ولا في الساكوتو، نخدم بها في ديباناج نوفيل انستالاسيون، حاجه هكا تاع كهرباء طارئه، يعني ماهيش مبروغرامي. اما لي المنازل اللي شونتي مبروغرامي نشري لهم كونتيتي تاعهم. علاه العلبه هذه خيرتها بين التشكيلات، لانه كاين الواغو فيها بزاف عندهم علب كيما هادو لا سوسيتي سي اف او ا. هذه خيرتها لأنها تقريبا فيها كل واش يحتاج كهربائي من جميع الألوان. فيها الواغو ريجيد هذا تاع 3 فيها 100، تاع 5 فيها 75، وهذه فيها نورمالمون 25 إلا مانيش غالطة في الترتيب، لأني ما حسبتش. تاع 8 هادو يصلحوا لي كابل اللي فيه الريجيد برك. وفيها 75 من الواغو اللي يصلح للسوبل والريجيد، الواغو اللي يعرفوه الناس كل 221 هذا. هذه فيها 75، وفيها 3 تاع 50 حبة كيما هذه 50 بيس تاع 3، وفيها 5 هذه هايلة بزاف، 5 فيها 25. وفيها 2 سيبور تاع الواغو يجي كيما هكذا. هذا السيبور تاع لارايدين، هذا السيبور مخصص للواغو 221، يعني تركب لي فيل تاعك وتكروشيه لهنا في السيبور وتقدر تحطه في لارايدين ولا تفيسيه في بواط ولا في البلايص اللي ما لازمش الفيل يقعد متحرك. هذا يتباع وحده نورمالمون، شي معاها يجو زوج. وهذا الواغو العادي، الواغو تاع الريجيد نفس الشيء، هما نفس الفيكساسيون. تاع 8 ما نزيدش نجربو تاع 5 ويركب هكذا، واللي فيه اللي يجو فيه تاع 3 ونفس الشيء يركب في لارايدين ولا تبغي تفكر له تفيكسيه في البواط. هذا سيبور حكينا عليه. قاعدك نحكي واش الفرق. الريجيد ثاني سهل الخدمه به، يعني مليح. ماشي كاين واحد الملاحظه برك حبيت ننبه عليها، 1.1 سنتيم يعني 11 ملي كيما هكذا. عملية بسيطة جدا، يعني تدخل وسيبون خلاص راك دخلتو تفيكسي ما يتنحاش. باه تنحيه واش لازم دير؟ تبقى دير في الروتاسيون وتجبد. وشي راح نعطيكم ملاحظة في هذه الوقت اللي تتنحى من هذا الواغو المخصص للريجيد، الفيل كي تنحيه ما يقعدش جديد كيما كان، او باين ما على باليش بالفوكيوس ولا راه باين الفيل، يعني يكون مزير عليه. هي من الأحسن إلى حبيت راح تعاود تستخدم الفيل تاعك أنك تكوبيه وتعاود دينيدي. هذه في الريجيد كي تنحي الواغو الريجيد كيكو سوا تاع 3 تاع 5. أما في الواغو نورمال اللي يخدم السوبل واللي يجي افيك كليبس، هذا عادي، هذا نحي ركب نورمال، تعاود تنحيه تلقى الفيل نورمال جديد. اما في الواغو اللي سيبورتي غير ريجيد، هذاك الواغو 222 هذا ولا هذا الا نحيت منه الفيل من الاحسن تعاود تكوبيه ودينيديه. واش غنقول في الاخير؟ يعني علبه نتمناها لكل كهربائي، يعني اي كهربائي لازم يديها معاه وتشريها. التكلفه تاعها ممكن زايده ناقصه شويه، ممكن السعر يشوفوا الناس، لكن السعر تاعها
راح تغطيه التكاليف تاع لي زانترفونسيون اللي راح تخدمها في الديباناج. راح تخدم الديباناج، خدمت بلي بياس واغو، حسب لي بياس تاعك وزيدهم مع التكلفة تاعها في موضوع اخر ان شاء الله.